السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم حسن من سونيك سمارت سوليوشن، والنهاردة معانا منتج جديد من منتجات سنوف ميني. معانا سنوف ميني، القطعة الجديدة. نعمل لها انبوكسنج مع بعض. معانا طبعا سنوف ميني، معانا شهادة الضمان من الوكيل المعتمد سونيك سمارت سوليوشن، ودي اللي بتديك حق الضمان 2 سنين. معانا جمبر ابديت الفيرموير، ومعانا اكيد كتالوج الاستعمال. هنبدأ مع القطعة والتركيب والمميزات الخاصة بها. هنبدأ مبدئيا بالتركيب. هنعمل تيست على لمبة إضاءة. زي ما احنا شايفين دلوقتي، ابتدينا بمدخل 220، وبعد كده مدخل السورس عندنا وليكن لمبة الإضاءة، وعندنا السويتش الفيزيكال اللي هو معانا دلوقتي. هنبدأ نسطب القطعة على الابليكيشن ونشوف المميزات بتاعتها. نسطب القطعة مع بعض. عشان نعمل لها إضافة هنخش على برنامج يو لينك كويك بيرنج، وهنضغط على المفتاح من 5 ل 7 ثواني. وهندوس نيكست. معانا متضافة بالشكل ده، وهنقدر نشغلها من عن طريق مفتاح المانيوال ومن عن طريق الاب بشكل مباشر. طبعا طريقة التركيب بسيطة زي ما احنا قلنا. عندنا المدخل الباور، وعندنا مدخل السورس اللي احنا شغالين عليه الطرفين دول، وعندنا مدخل المفتاح الفيزيكال. طبعا المفتاح الفيزيكال عندنا ما بتوصلوش اي كهرباء نهائي، هما سلكتين عاديين جدا. ممكن نستعمل سلك النت، ممكن نستعمل سلك سماعات، ممكن نستعمل سلك النوع اللي انا شغال بيه حاليا دلوقتي بيشتغل معانا. وده من ضمن مميزات القطعة، ان مفيش باور نهائي في المفتاح، وده طبعا بيرفع قيمة السيفتي اللي موجود عندنا، وبيضيف لنا اوبشن جديد ان تكلفة السلك اللي موجود عندنا في الحوائط بتنزل، ونقدر نجمع في مكان تجميع الكهرباء الخاص بينا كل قطع سنوف الميني في مكان واحد، ونطلع فقط سلك سماعات او سلك نت في الشقة. وقدرنا نوصل في المساحة في اخر تيست عندنا في الامتار لحد 300 متر على سلك النت بكرة كاملة. عملنا لها اختبار، مفيش اي مشكلة. ومعانا دلوقتي الاختبار العملي، ان احنا معانا بكرة كاملة عاملين عليها تيست حاليا دلوقتي حوالي 100 متر، وشغالة معانا بشكل مباشر مفيهاش اي مشكلة. ونقدر كمان نضيف مفتاح او 2 او 3 للمجموعة اللي موجودة عندنا، ونتحكم بيهم بشكل منفصل، او نتحكم من خلال الاب. معانا نتحكم من خلال الاب او مفتاح او 2 او 3. وطريقة التوصيل هتظهر لكم دلوقتي على الشاشة اللي خاصة. لو انا هشتغل على مفتاح واحد بسيطة جدا، بحط سلكتين فقط لا غير، بحطهم في السورس، وهتطلع لك الرسمة الخاصة بمفتاحين او الرسمة الخاصة ب3 مفاتيح. يعني نقدر نتحكم في 3 مفاتيح في مدخل واحد، ومش هيأثر نهائي على الاب. ولو شغلت المفتاح
الاب مباشرة هيقول لي ان انا شغلت الاضاءة، فصلت من الاب، مفيش اي مشكلة خالص، الدنيا شغالة. هرجع اعكس تاني من المفتاح او 2 أو 3، الدنيا عندي شغالة ستيبل. كان معكم حسن من سونيك سمارت سوليوشن، واشوفكم في حلقة جديدة ومنتج جديد من منتجات سنوف.